بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على خاتم المرسلين سيدنا ونبينا محمد الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم أجمعين. أما بعد، أهلا ومرحبا بكم في منتدى الفضاء العربي في الأمسية 31 بعد 100. واليوم هو الثلاثاء 26 من شعبان عام 1443 هجرية، الموافق 29 من مارس عام 2022. وعنوان هذه الأمسية: الصمت لغة العظماء، مع سعادة الدكتورة ياسمين المصري. الصمت وما أدراك ما الصمت. إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب، وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. تعالوا في هذه الليلة لنتعرف على الصمت وكيف يكون لغة للعظماء، مع سعادة الدكتورة ياسمين المصري، وهي دكتورة في الصحة النفسية وتحمل مؤهل ماجستير في العلوم الإنسانية، ولايف كوتش معتمد من المنظمة العالمية للكوتشنج، واستشاري زواجي وأسري وتربوي، وأخصائي تعديل سلوك الأطفال والمراهقين وذوي الاحتياجات الخاصة. نرحب وإياكم بسعادة الدكتورة ياسمين، ونشكرها على قبول الدعوة وحضورها الجميل في المنتدى إن شاء الله، ونشكركم على حضوركم وتفاعلكم المبكر. فلتتفضل بارك الله فيها، وكلنا صمتا حتى نتعرف على طريق العظمة عن طريق الصمت. فلتتفضل بارك الله فيها. شكرا ليكم رئاسة المنتدى الجميل، وشكرا لكل الناس الجميلة اللي حضرت معانا اليوم. سعيدة بوجودي معاكم، وإن شاء الله المحاضرة تكون مثمرة، خصوصا إن احنا داخلين على أيام مفترجة. كل عام وانتم بألف خير يا رب. رمضان كريم علينا جميعا. ومن الحاجات الجميلة والمفيدة لينا في رمضان هي طاقة الصمت. ازاي نفعل طاقة الصمت؟ ليه الصمت مهم في الحياة؟ وليه هنستفيد منه، او ازاي هنستفيد منه ان شاء الله لما نتبعه ونعمله في رمضان بإذن الله. طاقة الصمت من الطاقات المهمة جدا في الحياة، اللي ليها تأثير قوي جدا على حياتنا. طاقة الصمت بتجذب لينا مزيد من الهدوء، مزيد من الراحة، أفكار إيجابية بتيجي بمجرد ما بنكون في حالة من الصمت. كل ما كنا أكثر صمتا وأكثر استماعا للحاجات اللي بتحصل حوالينا والأحداث اللي بتحصل عموما، سواء كانت مع البشر أو مع الحياة عموما، كل ما كنا مرتاحين أكثر في حياتنا. كل ما كان عندي وقت اني افكر هل الاجابة اللي هقولها دي هتبقى مناسبة للموقف ده والشخص ده او لا. وبما اننا داخلين على ايام مفترجة ومحتاجين فيها ان احنا نفعل طاقة الصمت بشكل اكبر، عشان يكون عندنا وقت للتفرغ للعبادات، ان احنا نكون مع الله عز وجل، نكون في خلوة مع الله عز وجل. فمحتاجين كلامنا يكون قليل في نطاق اقل من المعتاد في فترة رمضان، خصوصا في وقت الصيام، عشان نشحن من المصدر مباشرة هو الله سبحانه وتعالى. ومن أهم مميزات طاقة الصمت هو التواصل ما بيننا وما بين الحكيم الداخلي. هيبقى عندنا فرصة ان احنا نختلي بأنفسنا ونسمع الحكيم الداخلي، اسمع الصوت اللي جوايا بيقول لي ايه. بشكل عام احنا جوانا نوعين من الأصوات: في صوت الحكيم الداخلي وفي صوت الناقد الداخلي. الناقد الداخلي دايما بيأذينا ودايما شايفنا ان احنا لا نستطيع فعل اي شيء، وبيقلل من قيمتنا وبيقلل من قدراتنا. اوقات كتير لما بسمع للناقد الداخلي بكون ناوية اعمل حاجة وانا شايفاها بوعي انها صح وانها مفيدة، وعلى الرغم من كده انا بتوقف عن اني اعملها. ده لما بنساق في سماعي للناقد الداخلي. طول ما انا بسمع الناقد الداخلي بيوقفني وبيعطلني وبيمنعني ان انا اعمل اي حاجة انا حباها، وانا في حالة من الثقة بالنفس ان انا فعلا اقدر اعمل ده. وعلى العكس تماما الحكيم الداخلي. الحكيم الداخلي دايما بيدفعني للامام ان انا اعملها، بيخليني افكر هي ليه مهمة بالنسبة لي،
ما مدى أهمية الشيء اللي أنا عايزة أعمله ده بالنسبة لي؟ إيه هي الإضافة اللي هيضيفها لي الشيء ده؟ فالصوت ده بيكون صوت الحكيم الداخلي اللي ربنا سبحانه وتعالى بيبعته لنا بالرسائل المناسبة لينا. وكل ما فعلنا الصمت أكتر، كل ما الحكيم الداخلي بقى أكثر اتصالا بينا. النقد الداخلي بيشتغل دايما مع التوتر والقلق اللي احنا بنكون فيه، والصمت بيفعل الهدوء اللي جوانا وبيخلينا نحس ان احنا في حالة من السلام والهدوء والطمأنينة. الجو بيكون أفضل كتير، التفكير بيكون أفضل كتير، بنكون في حالة من الصفاء الذهني. أقدر أحدد إذا كانت الخطوة دي مهمة فعلا بالنسبة لي. طب هي ليه مهمة؟ ما مدى أهميتها؟ وليه الآن محتاجة إن أنا أعملها؟ ليه ما تتأجلش مثلا ونسوفها تسويف إيجابي؟ ليه مهمة دلوقتي؟ هلاقي وقتها الإجابات اللي أنا محتاجاها كلها بدأت تتفاعل مع عقلي، وبدأت الإشارات بتاعتها توصل لي، وأكون أفكار جديدة ومعلومات جديدة عن الموضوع اللي أنا مقبلة عليه والموضوع اللي أنا عايزاه. الصمت كمان من الحاجات المهمة اللي احنا محتاجين نفعل الصمت فيها، هي وقت اتخاذ القرار. الوقت اللي احنا بنكون فيه ما بين ولا، اختار ايه بالظبط، بين مفترق الطرق، مش عارفة اي طريق افضل بالنسبة لي، هل اوافق هل ارفض. الصمت بيخليني اكون اهدى، فاقدر افكر بشكل مختلف، اشوف نفسي لو وافقت انا كسبت ايه وخسرت ايه، ولو رفضت انا هكسب ايه وهخسر ايه. فبالتالي لما اخد قرار، اكون القرار اللي انا واخداه وانا على يقين انه مناسب بالنسبة لي بنسبة كبيرة، نسبة تتعدى 50%. لكن لو فضلت في فوضى في الأحداث اللي حواليا، وبسمع لفلان وبسمع لعلان وبسمع لتركان من الناس اللي حواليا، وعمالة اخد آراء الناس، فهي عمالة تشتتني أكتر. والصوت الداخلي أحيانا بيبقى رافض الأحداث اللي بتحصل بره، فبتلخبط أكتر وأكتر، لأن الناقد هو اللي بيطلع لي ساعتها وبيبتدي يتعبني ويأثر عليا تأثير سلبي في اتخاذ القرار. وارجع اقول ازاي ما اخدتش بالي من النقطة دي، طب ازاي ما اخدتش بالي كمان من المشكلة دي او العقبة دي، ليه ما جاتش على بالي وليه اتسرعت. فالصمت بيدينا هدوء، طاقة الهدوء بتتفعل فينا، فبنقدر ناخد القرار المناسب لينا. وحتى في حين الخطأ، اني اخدت قرار خاطئ، الصمت بيساعدني اني اتقبل الخطأ اللي انا اخطأته. بالعكس، ده هيخليني كمان ادور انا اتعلمت ايه من الخطأ ده. الخطأ اللي انا اخطأته ده نتيجة حاجة انا عملتها، اتعلمت وعرفت الخطأ ده كان فين وسببه ايه. بالتالي الاخطاء لن تتكرر مرة تانية. الصمت كمان من مميزاته الرائعة جدا ان هو بيبتدي يمتص الغضب الداخلي اللي بيكون جوانا، وبيقلل من حالة الغليان اللي كتير مننا بيكون عليها. الصمت لما بيكون في حالة من الاتزان الانفعالي وليس الثبات الانفعالي، لأن كتير مننا بيقدر يعمل الثبات الانفعالي بمنتهى السهولة واليسر، لكن قليل اللي بيعرف يعمل التوازن الانفعالي، اللي هو يقفش نفسه ويشوف هو أنا اتضايقت ليه، ليه الكلمة دي لما سمعتها ضايقتني. وبما ان الحوار ده بيكون حوار داخلي بيني وبين ذاتي، بالتالي بيكون الصمت هو اللي مفعل. بقدر اوصل للحل اللي يريحني، اكون مرتبة كلامي اللي هقوله هرد ازاي في حالة الغضب اللي انا فيها. وطبعا انا بكون اهدى كتير لما بكون في حالة اتزان، اللي هو ممكن انفعل هو انا ليه انفعلت، وابتدي ارتب اوراقي بشكل مختلف وافهم ايه هو سبب الانفعال، وابتدي اشتغل على نفسي بشكل اهدى من الاول. لتفعيل طاقة الصمت محتاجين يكون عندنا جزء كبير جدا من الحضور، ان انا يكون عندي حضور للحظة الحالية.
أكون مدركة اللحظة اللي أنا فيها دلوقتي، هو أنا فين وبعمل إيه وبعمله إزاي، وما مدى رضاي عن الحاجة اللي أنا بعملها دي. وبالتالي هكون متأملة أكتر في ذاتي وقادرة أعرف نفسي أكتر. الصمت بيساعدنا إن إحنا نتعرف على نفسنا أكتر، إن إحنا نقرب من نفسنا أكتر. كل ما قربنا من ذاتنا ومن نفسنا أكتر، كل ما عرفنا نعم الله سبحانه وتعالى علينا التي لا تعد ولا تحصى. كل ما كان تركيزي على نفسي أكتر. أغلب كلامنا بيبقى تركيز على رد فعل الآخر، ليه قال كده، ليه اتكلم معايا كده، ليه كان أسلوبه كده. وكله بيخبط في الذات بتاعتي، في الذات البشرية بتاعتي، في قيمتي الذاتية تحديدا. إن أنا كل الكلام باخده كأنه مباشر ليا أنا. ووقت ده بكون ناسية حاجة مهمة جدا، إن كل بني آدم بيعبر عن نفسه بنسبة 90%. إذا أنا محتاجة قبل ما ابتدي أصدر أحكام على اللي قدامي إني أركز في الكلام اللي هو بيقوله، لأنه 3/4 الكلام اللي بيتقال بيبقى حقيقة بيشبه صاحبه بالظبط، أيا كان نوعية الكلام. كلام سواء سلبي أو إيجابي فهو بنسبة 90% بيعبر عن اللي قايله. إذا لا داعي لإصدار الأحكام، لا داعي لإثارة الغضب. محتاجين نكون أهدى، محتاجين نفعل طاقة السلام جوانا. كل ما كان عندنا تفعيل أكبر لطاقة السلام، كل ما الصمت مساحته بتزيد. الصمت جزء من السلام. الصمت بيساعدنا ان احنا نبقى في حالة من السلام، في حالة من التسامح، في حالة من الرضا. من الحاجات اللي هتساعدنا ان احنا نفعل الصمت في حياتنا بشكل اكبر هو اننا نتأمل. نتأمل في عظمة الخالق عز وجل في كل شيء في الكون من حولنا. الكون اللي احنا فيه كون مثالي. الكون اللي احنا فيه شيء وضده في كل شيء. في ليل وفي نهار وفي شمس وفي قمر وفي شر وفي خير، في موت وفي حياة. واحنا جزء من الكون ده، فاحنا كمان بداخلنا الشيء وضده. كل شيء وعكسه موجود جوانا احنا كمان. واحنا اللي بنختار انهي طاقة اللي عايزينها تكون اكتر عندنا. كده كده الاتنين موجودين. والاتزان الحقيقي في الحياة ان ابقى شايفة الابيض وشايفة الاسود، شايفة الاتنين سوا. لا اكون لابسة النضارة السوداء وشايفة الحياة سودة كلها، ولا اكون لابسة النضارة الوردي وشايفة الحياة وردي كلها. محتاجة اشوف كل حاجة على طبيعتها، على حقيقتها. اشوف كل حاجة بشكل بسيط، بشكل سهل، بدون تحليل، بدون تعقيد، بدون ما اركز في كل كلمة بتتقال كده ليه واتقالت كده ليه ويعني منها ايه. الصمت بيساعدني اني اعمل ده، والصمت بيزيد مع جلسات التأمل اللي احنا بنعملها، سواء واحنا بنتأمل في مدى عظمة الله سبحانه وتعالى في خلق الكون، او مدى عظمة الله سبحانه وتعالى في خلقنا نحن. كم من نعم التي لدينا. لما بيكون في تأمل بيزيد الصمت، بيزيد الهدوء. بنلاقي نفسنا بقينا في حالة من التسامح حقيقي، بقينا في حالة من التقبل الحقيقي، تقبل الذات الحقيقي. التقبل بعيدا عن الشكليات، بعيدا عن شكل ايه، اهل مين، ديانتي ايه. تقبل لذاتي الحقيقية اللي الله سبحانه وتعالى فطرني عليها. أنا عارفة أنا مين، أو بسعى بالطريقة دي إني أعرف نفسي أكتر، إني أعرف أنا مين، وإيه الهدف من وجودي في الحياة، أنا ليه في الدنيا موجود. كلنا عارفين إن إحنا موجودين هنا في الحياة لعبادة الخالق عز وجل ولإعمار الأرض. وربنا سبحانه وتعالى في كتابه أكد علينا أكتر من مرة إن مع العسر يسر، فداخل كل عسر يوجد اليسر. بس أنا تركيزي بيكون أكتر على إيه؟ على العسر، على المشكلة، على الضيق، ضائقة مالية، مشكلة في الفلوس، مشكلة في البيت، مشكلة مع الولاد، مشكلة
تخصني صحية، أيا كانت المشاكل اللي احنا بنعاني منها. كل ما بركز على المشكلة بتكبر وبتتضخم، وكل ما بيكون جوايا مشاعر سلبية تجاه حاجة معينة، كل ما الحاجة دي بتزيد أضعاف مضاعفة. لأن الكون ماشي بقوانين، منها قانون الحيادية وما نستحقه حقا. ده بيشتغل على ايه؟ اغلب القوانين بشكل عام الكونية، سواء كان قانون الجذب، قانون الحيادية، قانون الاستحقاق، قانون بسم الله، قانون الانعكاس، قانون التخلي، قانون التجلي، قانون الدعاء. كل أنواع القوانين بشكل عام في هذه الحياة بتدور حول ذواتنا. كل ما عرفنا ذاتنا أكتر، كل ما فهمنا نفسنا أكتر، كل ما قدرنا نعرف كويس قوي احنا فين الوقت، بنعمل ايه، وبنفعل الحضور جوانا ازاي. الماضي انتهى، أول اللقاء بالنسبة لنا أصبح ماضي. إحنا في الآن أنا بسمع جملة جديدة، بسمع معلومة جديدة. كل ما كنت مركزة أكتر في المعلومة اللي بسمعها، كل ما استفدت منها أكتر وأكتر. محتاجة يكون عندي حضور، كمان محتاجة يكون عندي نية، محتاجة أفعل نيتي كويس جدا دلوقتي. على نواياكم تحاسبون، وعلى نواياكم ترزقون. إذا محتاجة أركز في نيتي، محتاجة أجدد نيتي بشكل مستمر. ودام إن أنا هجدد نيتي، فأنا هكون حاضر في اللحظة الحالية. أما بالنسبة للمستقبل، فهو لسه غير معلوم بالنسبة لنا. أنا محتاجة أركز في كل معلومة بسمعها. أنا فهمت إيه، وهطبق من اللي فهمته إيه مناسب ليا في اللحظة الحالية. وجودنا مع بعض النهاردة وفي اللحظة دي تحديدا، والناس الجميلة اللي بتحضر من وسط المجموعة الرائعة اللي معانا، ده رزقهم النهاردة اللي هم جايين يسمعوه. وأكيد كل واحد فينا كل كلمة، أو في كلمة معينة بتلمسه، في كلمة معينة نورت عنده، في كلمة معينة اديته فكرة. إذا عشان نفعل الصمت محتاجين نعرف يعني إيه صمت. هل الصمت هو السكوت بس، إن أنا أبقى ساكتة؟ هو ده الصمت؟ لا. الصمت معناه إن الجوارح هتبتدي تتعايش مع الكون اللي حواليها، هتبتدي تتأمل في كل التفاصيل بدون أي تعليق على أي حاجة. أراقب أفكاري، أراقب الحاجات اللي جوايا كلها بتحصل، أحاول أفهم معناها إيه وليه بتحصل. فلما بعرف أعدل صح، بعرف أختار صح، بعرف أشتغل على نفسي صح جدا. ببقى هادي، ببقى راضي، ببقى نفس مطمئنة، وبتوقف عن اللوم الكتير والنقد الكتير سواء لذاتي أو للآخرين، لأني بركز مع نفسي فبفهمها أكتر وأكتر. وبتوقف عن ظلمها بإني أعمل حاجة غصب عني لإرضاء الطرف التاني، أيا كان مين هو الطرف التاني، سواء بقى رئيس الشغل، الولاد، الزوج، الزوجة، أمي، أبويا، صاحبتي الأنتيم، صديقي الصدوق، أيا كانت المسميات اللي احنا حاطينها للطرف الآخر. طول ما أنا حاطة الطرف الآخر قبلي ومدياله اهتمام زايد عن الحد، لن يرضى عني الطرف الآخر، ومش هيديني القيمة اللي أنا أستحقها، لأن ببساطة أنا اللي حذفت القيمة من عندي واديته هو الاهتمام كله. فأنا محتاجة أهتم بنفسي أكتر ما بهتم بالآخر، أهتم بنفسي أكتر من شغلي، أهتم بنفسي أكتر من أولادي، أهتم بنفسي عشان أعرف أتعامل كويس. محتاجة أفهم حاجة كويسة جدا وحاجة مهمة جدا في العلاقات. سر نجاح العلاقات هو الإضافة. كل ما كان في العلاقة اللي أنا فيها أيا كانت إيه هي، علاقة أسرية، علاقة عائلية، علاقة صداقة، علاقة عمل، كل ما كان فيها إضافة كل ما كانت ناجحة أكتر. محتاجين نعرف إن الصمت حاجة والكبرياء حاجة تانية. عشان كده أنا قلت إن الصمت مش معناه السكوت أبدا، ولا دي الطاقة اللي احنا بنتكلم عليها النهاردة. احنا بنتكلم عن طاقة الصمت،
طاقة الصمت بتتفاعل لما بيحصل التأمل، ومن أهم الحاجات اللي احنا محتاجين نركز عليها أثناء التأمل اللي احنا بنعمله بهدف تفعيل طاقة الصمت الداخلي اللي جوانا، إن احنا نفعل قانون التخلي. إن أنا بتخلى عن كل الحاجات اللي تعباني في الحياة، كل المشاكل اللي مؤرقة حياتي، كل الأهداف اللي أنا عمالة أجري وراها ولسه ما وصلتلهاش إلى الآن، بسلمها كلها لله عز وجل. وابتدي أتنفس بعمق، نفس عميق، واكتمه قد ما أقدر، واخرجه بأبطأ صورة ممكنة. نفس عميق، واكتمه قد ما أقدر، واخرجه بأبطأ صورة ممكنة. وابتدي أتخلى عن كل الأفكار اللي تعباني، وأتخلى عن كل الأهداف اللي أنا عمالة بلف وادور حوالين نفسي عشان أحققها ولسه ما حققتهاش. أحس نفسي حرة بدون أي قيود، أحس بالحرية. وابتدي أراقب بس أفكاري، أشوف إيه اللي بيحصل، أشوف أفكاري وهي بتتعرض قدامي. فأنا لست الفكر، أنا الوعي اللي بيلاحظ الأفكار، اللي بيراقب الأفكار، اللي بيعرف يتعامل مع الأفكار بدون تحليل وبدون الدخول في تفاصيلها ومشاكلها. بحاول أفهم اللي حصل ده حصل لي ليه. والأهم، أنا محتاجة أسأل نفسي سؤال مهم: هو أنا عايزة إيه يحصل؟ إيه شكل الحياة اللي أنا عايزاه؟ وابتدي أركز وأتخيل وأتعمق شكل الحياة اللي أنا عايزة أكون عليه. أنا عايزة حياتي يكون شكلها إزاي؟ عايزاها تكون أكثر هدوءا. ابتدي أتنفس كمان مرة، نفس عميق، واكتمه قد ما أقدر، وخرجه بأبطأ صورة ممكنة. وابتدي أتخيل شكل الحياة اللي أنا حابة أني أكون عليها، واندمج معاها واديها شعور حسي عميق. يعني اكون فعلا ده شكل الحياة اللي انا فعلا عايزاه، اللي انا فعلا حباه، اللي انا هكون راضية عن نفسي لو عشته فعلا. مهم ان احنا نعرف ان العقل الواعي احيانا كتير في حاجات بيبقى مدركها وفاهمها وعارف مدى صحتها وقد ايه بتكون مناسبة لي، لكن في أرض الواقع بتاعه، في الواقع الملموس اللي هو عايشه، ومع عقله اللاواعي لا يمكن السيطرة على الأحداث. زي مثلا الغضب. ليه كتير مننا بيلاقي نفسه انه عنده صعوبة في التعامل مع الغضب؟ لان ببساطة شديدة انا ببقى مستنية اللحظة بتاعت الغضب تيجي عشان ابدأ اتعامل معها، وبنسى ان العقل اللاواعي هو اللي بيتصرف، هو اللي بيعمل كافة شيء. يعني الكلام اللي بتكلمه العقل اللاواعي هو اللي بيقوله. الحاجات اللي بشوفها من خلال الصور الذهنية اللي موجودة أصلا عند اللاواعي. يعني مثلا دلوقتي لو احنا كلنا بنشوف حادث معين على الطريق، وطلبت من كل واحد يقول لي هو شاف ايه في الحادث، هلاقي كل واحد فينا بيقول الحادث من خلال الصور الذهنية اللي موجودة في عقله. في ناس شافت ان في اموات، وفي ناس شافت ان الحادثة بسيطة، وفي ناس شافت ان الحادثة صعبة جدا، وفي ناس شافت انه كان في دم كتير على الارض، وفي ناس شافت ان العربية اتقلبت اكتر من مرة. كل واحد شاف الحادثة من خلال الصور الذهنية الموجودة في عقله اللاواعي. فوقت الغضب مين اللي بيطلع يتصرف؟ هو العقل اللاواعي. فأنا محتاجة أعمل تدريب لعقلي وأنا في حالة من الهدوء، عشان وقت العصبية عقلي يبتدي يحط البرمجة الجديدة اللي أنا برمجته عليها، إن يكون أكثر هدوءا. فلاقي نفسي الهدوء بدأ يزيد معايا مع المواقف اللي كانت مضايقاني. وعشان أقدر أفعل الهدوء بشكل أكبر في حياتي، محتاجة كل المواقف اللي أنا كنت بتضايق منها أبتدي أفتكرها، وأحط التعديل اللي أنا أكون راضية عنه حقيقي. انا الرد ده ما كنتش راضية عنه، ايه الرد اللي انا هكون راضية عنه اكثر؟ هو ده اللي انا هحطه، هو ده اللي هحاول اني اطبقه او اعمله فعليا في خيالي. العقل اللاواعي هيبتدي
ياخد الإصدار الأخير اللي أنا عملته ويبتدي يسجله عنده مرة على مرة على مرة. الاستمرارية مهمة جدا في تدريب العقل، وخصوصا في وقت الهدوء، في الوقت اللي أنا بكون فيه مرتاحة أصلا قبل ما أوصل لمرحلة العصبية. لان كتير مننا في وقت العصبيه يقولك انا فقدت اعصابي، انا حقيقي مش مدرك انا كنت بقول ايه، هو انا قلت الكلام ده، او انا بمعنى ادق كنت رافض اصلا ان انا اتعصب، انا مش عارف ايه اللي بيعصبني، رغم ان الموضوع ممكن يكون بسيط لكن كل مره بيحصل انا كمان بتعصب ومش عارف اسيطر على عصبيتي ولا على غضبي. عشان اقدر ادير غضبي محتاجه ادير ذاتي الاول، محتاجه افهمني الاول، محتاجه اعرفني كويس، أعرفني على حقيقتي. من نعم الله سبحانه وتعالى علينا إن العقل اللاواعي لا يفرق بين الحقيقة والخيال، عشان كده كل حاجة بنتخيلها وبنركز عليها بتتجلى بسهولة في واقعنا الملموس. وكل ما كان فيه استمرارية على حاجة معينة، وحتى لو كانت الحاجة دي في خيالنا، برضو ده بيساعد ان هي بتكون في واقعنا الملموس، تبتدي تتجلى وتظهر في واقعنا الملموس. اذا الخيال مهم جدا، مهم جدا. الصورة الذاتية اللي انا بعيش فيها في خيالي كمان، انا بقول ايه عن نفسي، انا بتكلم عن نفسي ازاي وعن الاخرين ازاي. من هنا ابتدي اعرف نفسي، وبما اني انا السبب في كل الحاجات اللي بتحصل، اذا رويدا رويدا على نفسي، لا داعي للنقد الزايد عن الحد، لا داعي عن اللوم الزايد عن الحد. كل اللي محتاجاه اني افعل الهدوء اكتر والصمت اكتر، مراقبة الافكار والتركيز على ما هو مهم بالنسبة لي، ما هو مفيد بالنسبة لي، ما هو صالح بالنسبة لي. وقبل ما اعمل اي تدريب محتاجة احط نية حقيقية، نية حقيقية، وابتدي افعلها واجددها بشكل مستمر. مهم نعرف ان لكل نية وعي. في لقاء بعنوان وعي النية انا عملته قبل كده، ان شاء الله اذا ربنا اراد والوقت سمح هكون بعرضه عندكم برضو هنا في المنتدى باذن الله. لقاء بعنوان وعي النية. في لقاء اخر بعنوان السلام النفسي، ازاي نوصل لحالة من السلام، ازاي نفعل السلام بداخلنا، ازاي نسامح انفسنا اولا عشان نقدر نسامح الاخرين. كتير منا فاكر ان انا مطلوب مني اني اسامح الاخر، هو في الحقيقة انا مطلوب مني اني اسامح نفسي، لان اللي مخليني اصلا رافضة الاخر هو معتقد بداخلي، هو اللي عامل لي الازمة، هو اللي تعبني اصلا. معتقدات جوانا كتير مننا لا يفهم هي جات له منين ولا ازاي، ولا التكنيكات اللي بتشتغل بيها ازاي. فمحتاجين نكون اهدى مع نفسنا ونسامح نفسنا ونتقبلها عشان نعرف نعدلها، عشان نعرف نزكيها. قد أفلح من زكاها. فالنفس محتاجة ان احنا نزكيها، محتاجة ان احنا نركز عليها، محتاجة ان احنا نفهمها اكتر، محتاجة ان احنا نكون صبورين على نفسنا اكتر اثناء رحلة التعلم. احنا في الحياة هنعيش بنتعلم، ولحد ما نموت هنفضل نتعلم. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فاحنا هنفضل نتعلم، وأهم حاجة في رحلة التعلم إني أبتدي أطبق وأشوف كل حاجة أنا فهمت منها إيه وموجودة في حياتي بنسبة قد إيه، وأكون واضح مع نفسي وأبتدي أشتغل على نفسي بالشكل اللي يناسبني. فعلا القراءة بتساعدنا على الصمت، لأن وقت القراءة بيكون الجوارح مركزة في الكلام اللي بتقراه، الجوارح متعايشة مع الكلمات، متناغمة مع الكلمات. لو بنقرأ في كتاب الله عز وجل بنحصل على الهدوء والطمأنينة لمجرد بس ان احنا بنقرأ بالقلب. لكم قلوب لا تفقهون بها. محتاجين نقرأ بقلوبنا، نستشعر
عظمة الخالق عز وجل واحنا بنقرا في كتابه، ومدى رحمته، وان الله سبحانه وتعالى قد ايه رحيم وغفور وودود من خلال قراءة القرآن الكريم. وكمان لما بنقرا قصة او نقرا كتاب فيه معلومات بيحصل تنوير في عقولنا، والوعي بيبتدي يزيد. لما بقرا بالجوارح، لما بركز وبتعايش مع الحدث اللي بقرأه، لما بندمج أكتر في الشيء اللي أنا بقرأه، بلاقي نفسي بعيشه وكأنه موجود معايا دلوقتي، وكأني أنا بطل القصة وأنا كاتب الكتاب، لأني بقرأ بحسب رؤية الكاتب، بشوف اللي هو شافه، بس أنا بشوف من منظوري أنا، ببصمتي أنا. من عظمة الله عز وجل إن لكل بني آدم فينا بصمته الخاصة في كل شيء هو بيتعرض له، حتى لو الشيء ده جديد بالنسبة له، بيعرف يبرمجه ويعرف يتعامل معاه بالشكل المناسب ليه هو. الصمت بيساعد أكتر على الاتصال الفعال بين القلب والعقل والجسد. ازاي يكون في تواصل مباشر وفعال ودائم حقيقي، أنا حاسة بيه وشعر بيه وفهماه كويس، بين القلب والعقل والجسد. جسدك يتكلم فاسمعه. أحيانا كتير جسمنا بيتألم وبيكون السبب إن احنا ضاغطين عليه بشكل معين أو بنتعامل معاه بشكل خاطئ، سواء كان بقى في النوم، في التغذية، في الرياضة، في الاهتمام بالصحة عموما. كتير مننا بيهمل في صحته والجسد بيبتدي يدينا إشارات، وكتير مننا بيروح للمسكنات المؤقتة اللي بتسكن الألم. هي في الحقيقة لا تسكن الألم ولا بتيجي جنب الألم أصلا، هي بتسكن مجرد الشعور فقط، ولكن الألم بيكون لازال موجود لأني أنا معالجتش الشيء اللي كان سبب حقيقي في الألم. فالصمت بيساعدنا إن احنا نسمع صوت جسمنا، نفهم فين المشكلة وإيه سببها وإزاي نشتغل عليها بشكل سليم، إزاي نحافظ على نفسيتنا، لأن كتير من الأمراض الجسدية سببها بيكون في الأساس نفسي. فإزاي نحافظ على نفسيتنا، إزاي نحافظ على حالة السلام والهدوء، إزاي نكون في حالة فعالة من السلام والهدوء. فعلا كل الأمراض الجسدية أغلبها وبيكون 80% منها، ويمكن تكون النسبة أكبر من كده كمان عند ناس تانية، أسباب نفسية. فكل ما قدرنا ان احنا نتعامل مع نفوسنا بشكل افضل كل ما ارتحنا. كتير مننا بيخدع بالايجو اللي هو الذات المزيفة، لما بتقوله ان انت كويس او انت تمام او كمل في اللي انت فيه او الشغل مهم لازم يخلص، التعب بعدين نرتاح، بعدين نرتاح. فبنلاقي نفسنا الحياة عمالة تتحرك وتجري بسرعة كبيرة جدا، واحنا مقضينها في الشغل وفي تربية العيال وفي ترويق البيت او في تنظيم الحياة، وفي المستقبل هيبقى عامل ازاي، وبكرة هيبقى شكله عامل ازاي، طب امبارح كان شكله عامل ازاي، وبنفقد اللحظة الحالية اللي احنا فيها. كم واحد مننا بينظم وقته وبيدي للراحة وقت مهم في حياته، ان بعد كل مهمة بعملها انا محتاج افصل ومحتاج ارتاح. كم واحد عارف انه في معلومة مهمة بتخص العقل عموما، ان العقل بيكون في كامل ادراكه وانتباهه بعدد عمره بالدقايق. يعني لو انا قبله من العمر 30 سنة، فاذا انا بركز لمدة نص ساعة، وزيادة على كده ممكن يكونوا 45 دقيقة او ساعة بالكتير. بعد الساعة سواء أنا كملت في اللي أنا بعمله أو توقفت وريحت، في جميع الأحوال العقل هيفصل وهيكون عنده صعوبة في أنه يتابع بقية الأحداث بسهولة، هيتوقف تماما. وده اللي بيبرره ان احنا بنلاقي نفسنا
فقدنا التركيز، انا صعب عليا اني اركز في الباقي، انا مش عارفه مالي، انا صدعت، انا تعبت، انا مش فاكره اخر كام حاجه عملتهم، انا مش فاكراهم، وقعوا مني. انا يمكن فاكره اللي حصل في الاول اكتر، او فاكره اخر حاجه وناسيه اللي حصل في الاول. وده بسبب عدم اهتمامنا بالراحه بتاعتنا، وان الراحه دي حاجه مهمه، ولو كانت حتى حاجه بسيطه، اني اقوم اتحرك من مكاني، اني اقوم اشرب ميه، اني احرك جسمي، اني اتنفس. كل الحاجات دي بتساعدني اني انا اخد بريك، اجدد طاقتي مرة تانية عشان اقدر اكمل اللي انا كنت بعمله بنفس النشاط ونفس الدقة. وهنلاقي الموضوع ده يعني شغال بشدة وبنلاحظه بقوة في أطفالنا. أوقات كتير بيجوا الأطفال من المدرسة، نص اللي حصل في المدرسة ناسينه، إذا لم يكن تلات أرباعه منسي أصلا، وفاكرين بس الحاجات اللي هم كانوا حابينها، الحاجات اللي هم كانوا متفاعلين فيها، بقية الحاجات لأ. وده السبب انه في المدرسه بيكون كله ورا بعضه ورا بعضه ورا بعضه، ومدرس خارج ومدرس داخل ومدرس خارج ومدرس داخل، فانا بتفاعل وبكون اكثر نشاطا مع الشيء اللي انا بحبه، والحاجات اللي انا برفضها، او الحاجات اللي انا بحسها صعبة عليا، او الحاجات اللي العقل في الاساس بيكون فاصل فيها، بيكون صعب عليا ان انا استوعبها او افهمها بشكل صحيح. وده بيحصل كمان لما بنيجي نذاكر لهم في البيت ونضغط عليهم ان هم يذاكروا كميات كبيرة، وان هم يفضلوا قاعدين على الكتب منكبين لساعات طويلة. الآن احنا فهمنا طاقة الصمت كيف نفعلها، وكمان فهمنا ازاي نتعامل مع الغضب. ومهم ان احنا نركز مع ذواتنا جدا، ومهم ان احنا يكون عندنا وقت للراحة في خلال يومنا بشكل عام بين المهام اللي عندنا. الشغل مش هيخلص، والأحداث مش هتخلص ولن تنتهي لنهاية حياتنا، فإذا أنا محتاجة إن أنا زي ما بشتغل كمان أرتاح عشان أقدر أكمل في الشغل. ومحتاجة أحس كمان بحاجة مهمة إن إحنا نبقى عارفينها برضو النهاردة، وده رزقكم بقى، التركيز على قيمة الإنجاز. يعني كل حاجة بعملها محتاج أشعر معاها بالإنجاز، مهما كانت بسيطة ومهما كانت صغيرة، لأن ده اللي هيشجعني إن أعمل الحاجة الكبيرة اللي أنا عايزاها. كتير مننا بيعمل جدول طويل عريض مليان مهام كتيرة، ويلاقي نفسه متضايق لأنه ما عملش مهمة أو اتنين في الآخر، أو بيبص للجزء الناقص في الجدول، أو الجزء اللي هو لم يقوم بفعله بالشكل اللي هو عايزه بالمظبوط، بيبتدي يتضايق جدا انه ما عملوش. طول ما انا بركز على الجزء الناقص هيفضل جوايا عدم الرضا عن نفسي اكتر، بيزيد يوم بعد يوم. فمحتاجة اركز على الانجازات مهما كانت بسيطة ومهما كانت صغيرة، كوني انجزتها وكوني ركزت عليها، محتاجة اكافئ نفسي كمان عليها عشان اقدر اعمل الانجازات الاكبر، عشان جسمي وعقلي يساعدني ان اعمل الانجازات الاكبر. زينا زي الاطفال بالظبط. الطفل الصغير لما بيعمل حاجة كويسة وانت بتروحي تكافئيه وتحسين ان هو عمل حاجة جميلة جدا، دايما بيفضل فاكر الشعور ده، وبيحاول دايما ان هو يكررها مرة واثنين وثلاثة عشان يحصل على نفس المشاعر الجميلة اللي هو حصل عليها في المرة الأولى. مرة على مرة على مرة الموضوع بيزيد وبيكبر. وده اللي بيحصل لما بنعمل العكس، ان احنا بنركز على التصرفات السلبية بتاعت ولادنا، فبتضطر التصرفات دي تبتدي تزيد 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 تزيد، واحنا كمان بنزيد معاها غضب، وبنزيد معاها رفض، وبنزيد معاها عدم تقبل بعد شوية للطفل. وبننسى ان اللي بيحصل ده هو السلوك، وباخد الطفل بذنب سلوكه، وابتدي احكم عليه ان انت كده مثلا غبي ما بتفهمش اللي بتعمله ده، او نربط الاحداث اللي بتحصل بمشاعرنا. انا كده هكرهك، انا كده هزعل منك، ما ليه مفيش حد بيقول بكرهك دي، هزعل منك وهخصمك
فكل ما ربطنا الأحداث بشكل خاطئ مع أطفالنا كل ما أثرنا عليهم تأثير سلبي. مهم نعرف إن أغلب الحاجات اللي تعبانة دلوقتي إحنا الكبار هو حاجات اتعرضنا لها في فترة الطفولة. الذات الطفولية، كم منا تصالح مع ذاته الطفولية، قدر يقفش نفسه ويعرف إن الحاجات اللي عنده دي سببها في الأساس الذات الطفولية. شكرا من القلب للجميع حقيقي يعني. طاقة الحضور كانت رائعة جدا، وكان فيكم طاقة إيجابية حلوة، وكان فيكم طاقة سلام جميلة، وسعدت بوجودي معاكم، وسعدت بالتفاعل بتاعكم، وبوجودي بالمنتدى الرائع. وإن شاء الله يكون لينا لقاءات أخرى معاكم. لو في حد فيكم عايز يستفسر عن أي حاجة يتفضل، وأنا إن شاء الله هرد على أي استفسار أنتوا حابين تستفسروا عنه. شكرا جدا لوقتكم، وأتمنى أن أنا أكون أضفت لكم إضافة النهاردة، وأتمنى أن أنتم تتفاعلوا مع الأحداث اللي أنا قلتها. وكل عام وأنتم بألف خير، وإن شاء الله رمضان السنة دي يكون مختلف وأفضل بكتير على كل واحد فينا إن شاء الله. أشوفكم على خير. حاضر حاضر، أنا موجودة. أنا معاكم والله، يعني أنا بس مش عايزة أكون بعطل حد فيكم لا أكثر يعني أنا حسيت إن أنتوا هتفصلوا مني، فقلت خلاص نكتفي بهذا القدر. لكن لو عايزين نكمل يعني دي طاقتكم اصلا وده رزقكم سبحان الله. كل لقاء بيكون رزق الناس اللي موجودة فيه ان هم بيسمعوا الكلام ده، والكلام ده بيكون مريح لنفسهم وبيكون قريب من قلوبهم. بالنسبة للذات الطفولية والصدمات اللي بتكون عندنا من واحنا اطفال ازاي نتعامل معاها، عندنا محتاجين نعرف انه في 3 أنواع للذاكرة بتكون عندنا من الطفولة. في ذاكرة جسدية، وفي ذاكرة شعورية، وفي ذاكرة تصورية بتأثر علينا. محتاجين نعرف ايه هي العلامات اللي بتكون موجودة، ومحتاجين نعرف ان الموضوع بسيط جدا في تحرير المشاعر السلبية، لان اوريدي المشاعر السلبية مش عايزة تفضل معانا وبتحاول تخرج، واحنا اللي بنقعد نكتبها جوانا، او احنا اللي بنكون عندنا صعوبة في اننا نفهم ايه السبب الحقيقي وراها. اوقات كتير بصحى من النوم مخنوقه ومتضايقه ومش عارفه ايه السبب. اوقات كتير بيحصل مواقف تافهه والاقي نفسي اتضايقت منها وخدت موقف جامد جدا منها ومش عارفه ايه السبب. فبنحاول، وفي العلاقات تحديدا، ان احنا بنجذب لنفسنا شريك حياه شبه الحاجات اللي كانت تعبانه في الطفوله. اوقات منا كتير بيربوا ولادهم بنفس الطريقه اللي هم كانوا رافضينها وهم قدهم اطفال، وده بيحصل كله بمنتهى الصدق وبمنتهى الأمانة على مستوى اللا شعور. فأنا فعلا لا أدرك أن الحياة بتتكرر، ولا أدرك أن أنا اللي جذبت لحياتي كل الأحداث اللي بتحصل دي بسبب الصدمات اللي أنا عشتها في الطفولة. فأنا محتاجة أتعلم إزاي أتعامل مع صدمات الطفولة، إزاي أحررها، إزاي أتعامل مع نفسي على إني بريئة من كل اللي حصل، ازاي اقدر اسامح نفسي على اللي انا عملته فيها دلوقتي عشان اقدر كمان اسامح اهلي، لانه في الاول وفي الاخر ربوني بحسب وعيهم وبحسب ادراكهم وبحسب فهمهم، واكيد كانوا خايفين علينا اثناء ما كانوا بيربونا بالطريقه دي. باسمي وباسمكم في منتدى الفضاء العربي نشكر سعادة الدكتورة ياسمين المصري على تقديم هذه الأمسية الجميلة. الصمت لغة العظماء، فقد كانت أمسية أنيقة ومعلومات رشيقة وملحوظات دقيقة بارك الله فيها ونفع بها، أفادت وأجادت وأمتعت، حلقت بنا في سماء الصمت، فرحلنا صامتين نتأمل في هذا الملكوت العظيم، في أسرار الصمت وعنفوانه وثورانه، وكيف يصنع الصمت عظماء في هذه الأرض. لو تأملنا في هذه الدنيا سنجد أن كثيرا من أبطال التاريخ ورجال التاريخ وعظماء الزمان والذين سطر التاريخ أمجادهم وحفظ الدهر مآثرهم، سنجد أن كثيرا منهم أو أنهم جميعا صنعهم الصمت، فكانوا أكثر حكمة وهدوءا واتزانا. فلولا الصمت والهدوء والتأمل
ما فكروا ولا أبدعوا ولا جادت قرائح أفكارهم. بالفعل كانت أمسية جميلة وكان صمتكم جميلا، نشكرها على ما قدمت بارك الله فيها، ونود منها أن تقبل من منتدى الفضاء العربي شهادة الشكر، ولكم أيها الكرماء والنبلاء شهادة الحضور. تنبيهان يسيران في ختام هذه الأمسية. التنبيه الأول إنه إحنا نحرص في المنتدى جزاكم الله كل خير على إنه نكون مميزين فيما نقدم وفي اختياراتنا وفي حضورنا، ومن ذلك إنه إحنا نلتزم، ودائما نقول يعني الأدبيات، فنلتزم إنه يعني نتفاعل مع المدرب فيما يقدم، ونبتعد عن التعليقات الخارجة عن الموضوع وعن الأشياء المستطردة، حتى يشعر المدرب أو المدربة بتقديرنا واحترامنا. وإن شاء الله كلنا محترمين يعني ومقدرين، لكن فقط حتى يعني لأن كثرة الأشياء الخارجة عن الموضوع تشتت المستمعين والمشاركين والحضور والمشاهدين. وحتى كذلك احنا دائما نقول يا ليت نخفف من الرسائل التعبيرية ونحرص على الكتابة والتعليق. فهذه نقطة، فنعتذر عما بدر في المنتدى، وبارك الله فيكم. والمنتدى منكم إليكم ولكم وبكم، يعني أنتم الذين تصنعون يعني مجده، وأنتم الذين تقودون دفتيه وهو يمخر في عباب هذه الحياة. الملحظ الثاني أو النقطة الثانية، إنه بإذن الله عز وجل سوف تكون أمسياتنا في رمضان المبارك ابتداء من الأسبوع القادم بإذن الله عز وجل في تمام الساعة 11 بتوقيت مكة المكرمة. دكتورة ياسمين نشكر جزيل الشكر، أعضاؤنا النجوم النبلاء الكرام الفضلاء نشكركم على حضوركم الجميل والمبارك في المنتدى. انتظرونا دائما بإذن الله عز وجل لنحلق معا في سماء الفضاء العربي، نتأمل ونتجول، نقتطف من كل بستان زهرة ومن كل حديقة ثمرة جميلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم جميعا. حبيبتي الغالية أستاذة فتحية وأستاذ منصور، اللذان يعودان دائما على انتقاء المنتدى وانتقاء الموضوعات التي نسمعها بتأني، رغم أننا في وقت صعب جدا، وهو وقت وطنية قوية. دائما الصمت لغة العظماء. بالفعل، والصمت له في داخلنا يمكن صراعات كبيرة جدا. يمكن كما ذكرنا وذكرت الأخت الفاضلة أن هناك ترتيب للأفكار من خلال الصمت، وهناك ترتيب للمشاعر، هناك ترتيب للمشاحنات الداخلية. فالصمت له مميزات كبيرة جدا، وقد تكون مميزات اقتصادية كما قلت من قبل، أن الكلام في التليفون بالفاتورة فيأخذ علينا مبالغ كبيرة جدا. فالصمت دائما له فوائد، ويمكن له فوائد جسمية أيضا، لأن الصمت يعني إغلاق الفم، فهذا يعطي للإنسان توازن في الجسد. اسمحوا لي بس في نهاية كلمتي أني أستسمح السادة الموجودين، لأن الدكتور محمود يمكن تسرع في الحديث عن مباراة كرة القدم، وكلنا يعني قلوبنا مع منتخبنا الوطني. لكن بالرغم من ذلك حضرنا المنتدى الجميل اللي دايما بيثرينا بموضوعاته الجميلة، وقلوبنا في الخارج وعقولنا معكم. تحياتي لكم، وكل عام وحضراتكم بخير بمناسبة رمضان. وبشكر الموجودين، وبشكر المنتدى بالكامل والمحاضرة، وتمنياتي لكم بالسعادة الدائمة التي لا تفارقكم أينما كنتم. السلام عليكم، صفا عودة. ازاي نتعامل مع الناقد الداخلي؟ الناقد الداخلي بيجي يهز صورتنا الذاتية، يقلل من قدراتنا وإمكانياتنا اللي ربنا سبحانه وتعالى فطرنا عليها. نتعامل معاه ازاي بقى؟ ان انا اركز كويس جدا في الحاجة اللي بتتعمل دي، اشوفها هي مفيدة بالنسبة لي ولا لا، واقدر المس الحاجة اللي قلقاني، يعني القلق والتوتر اللي انا فيه ده سببه الحقيقي ايه.
الخوف اللي انا بشعر بيه ده سببه الحقيقي ايه؟ الغضب اللي انا فيه دلوقتي سببه الحقيقي ايه؟ ايه اللي اثر فيا التأثير ده كله؟ اتعامل مع التأثير اللي انا اتأثرت بيه ده ازاي؟ اركز كويس جدا، وفي تركيزي بلاقي ردود للنقد الداخلي اللي بيحصل جوايا. بالتالي هيقف وهيبطل يتكلم، لانه هيلاقيني مركزة على حاجة تانية بعيدا عنه. الناقد الداخلي دايما بيبقى عنده محتفظ بالسجل والملفات بتاعتي، اللي انا فيها كنت بخطأ، اللي انا فيها كنت بتعرض لتنمر، بتعرض للرفض، بتعرض لحاجات تضايقني، عشان يقدر يخش لي منها. فاكره لما عملت كده تعرضتي لايه؟ فاكره ايه اللي حصل لك لما رحتي واجهتي؟ فاكره ايه اللي حصل لك لما رحتي اتكلمتي؟ وبننسى تماما ان احنا بنتغير بمقدار كل لحظة. كل لحظة وعينا بيتغير، كل لحظة تصرفاتنا بتتأثر وبتتغير. محتاجين نقفش نفسنا ونفهم ده. مش انا بس اللي بتغير، ده كمان الناس اللي حواليا بتتغير. فانا محتاجة افهم الناس اللي حواليا بتتغير بمقدار قد ايه، وانا بتغير بمقدار قد ايه. فمش هحط التوقعات السلبية اللي كانت عني او عن الاخرين بعد كده في تصرفاتي. هركز على الحاجة اللي انا بعملها، واشوف انا عايزة اوصل لايه، وايه الامكانيات اللي عندي دلوقتي في الوقت الحالي تساعدني ان اوصل ليه، وابتدي اشتغل. لانه ده مصدر ثقتنا في نفسنا. مهاراتنا هي مصدر ثقتنا في نفسنا. الثقة بالنفس بتيجي من المهارات اللي عندنا. أسعد الله مساءكم في ليلة رائعة من ليالي منتدى الفضاء العربي. في الحقيقة لم أكن متصورا أن تكون هذه الليلة بهذه الدهشة الرائعة التي جسدتها لنا هذه العبقرية التي عبقت المكان باسمها الياسمين وبدلوها الرائع وبعبق ما أنتجت وتكلمت وتحدثت وأوضحت. كانت رائعة فوق كل اعتبار وفوق كل تقدير. شكرا لك دكتورة ياسمين على هذه الروعة. أشكرك كثيرا كثيرا. كنت رائعة وكنت مجسدة لأشياء كثيرة، وأروع ما فيك أنك ربطت بين القرآن والإيمان والتأمل، لأن التأمل يصنع صمتا بليغا. أحييك.